fresca, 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 fresca. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدي وحبيبي وقرة عيني المصطفى الهادي محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار رضي الله عنهم وسلم تسليما كثيرا. معاكم أم بدر، قناة فريسك الجميع أعمال الهاند ميد. النهاردة إن شاء الله احنا هنعمل علم فلسطين على شكل قلب. هنشتغل القلب كله بفتلة واحدة. قبل ما نبدأ شغلنا ندعي لفلسطين. طبعا أي كلام مش هيوفي اللي بيحصل ده. كل اللي نقدر نقوله إنك انت يا فلسطين في القلب دوما وليس يوما. يلا على بركة الله هنبدأ. أنا هحتاج إيه للعلم؟ أنا هشتغل بخرز مقاس 6. هحتاج الأخضر والأبيض والأسود والأحمر. إن شاء الله بإذنك يا رب. اعذروني يا جماعة والله أنا ما مركزة. إن شاء الله إحنا بنشتغل بخرز مقاس 6 خيط 50. إن شاء الله هنحتاج إيه كمان؟ هنحتاج حلقة ونحتاج وحدة زرد أهو، وهنحتاج جرس. يلا على بركة الله بسم الله. وأول حاجة عايزين نعملها هنحط 4 خرزات وبيكون لونهم أبيض. هاتي طرفين الخيط كده على بعض، اسحبي الخرز بتاعك لتحت. بتعملي حاجة اسمها بوسطن الخرز، يعني بخليه وسط طرفين الخيط، طرف يمين وطرف شمال. هاتي الطرف اليمين دخليه في الخرزة كده من فوق، كأنك هتطلعي الخرزة من الخيط لحد ما بتتكون معاكي الحلقة دي. دخلي طرف الخيط الشمال جوه الحلقة، شدي الطرفين بتتكون معاكي عقدة، دخلي العقدة جوه الخرزة. عايزين نحط 4 خرزات على الطاير، وهيكون لونهم واحدة أبيض و3 أسود. أنا بعمل غرزة على الطاير. بعملها إزاي؟ أنا حطيت 4 خرزات أهم لونهم واحدة أبيض و3 أسود. نزلي الأبيض الأسود كده وتعالي بطرف الخيط اليمين ادخلي في الخرزة الأبيض من تحت لفوق كده، واسحبي بتتكون معاكي غرزة على الطاير، يعني مفيش تحتها أي خرز. تعالي في الطرف الشمال اليمين حطي 2 أبيض، وبعدين معاكي الشغل كده اهو. لفي كده، تعالي بطرف الخيط اللي من تحت ده حطي 3 خرزات وبيكون لونهم أخضر. هنعمل غرزة كمان على الطاير وهيكون لونها أخضر، يعني في الطرف اليمين حطي 4 خرزات لونهم أخضر. امسكي واحدة ونزلي 3 تحت. تعالي بطرف الخيط اليمين ادخلي في الخرزة من تحت كده لفوق واسحبي طرف الخيط اليمين، هتلاقي اتكونت معاكي رباعي طاير. هنيجي نحط في الطرف اليمين خرزتين وبيكون لونهم أخضر أبيض. وبعدين طرف الخيط الشمال ادخلي في واحدة وحطي في الطرف اليمين 2 وبيكون لونهم أحمر أبيض. طرف الخيط الشمال هتدخلي في واحدة وبيكون لونها أسود، حطي في الطرف اليمين 2 أسود.
هنلف الشغل اهو، ونيجي في الطرف اللي من تحت او اليمين حطي 3 خرزات وبيكون لونهم اسود. تعالي في الطرف الشمال حطي واحدة اسود، وفي الطرف اليمين حطي 2 اسود. تعالي في الطرف الشمال حطي واحدة احمر، لا سوري، في الطرف اليمين حطي 3 خرزات وبيكون لونهم اسود 2 احمر. احنا بنشتغل علشان ما نقطعش الخيط، وفي نفس الوقت علشان احنا فاهمين شغلنا كويس، فبنشوف الشغل بطريقة كأنك ماسكة خيط وإبرة. تعالي في الطرف اليمين حطي 3 خرزات وبيكون لونهم أحمر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. تعالي بقى بالطرف، أو انتي ماسكة الشغل كده، تعالي بالطرف اليمين ادخلي في خرزتين وبيكون لونهم اسود، اللي بالطول دي واللي بالعرض دي اهو. بحدد لك الالوان اللي انتي بتدخلي فيها عشان تبقي متأكدة انك ماشية صح او غلط. وبتحطي في الطرف اليمين واحدة احمر. تعالي بالطرف الشمال ادخلي في واحدة احمر وحطي في الطرف اليمين 2 احمر. تعالي بالطرف الشمال ادخلي في واحدة اخضر وحطي في الطرف اهو، بالطرف الشمال هدخل في واحدة اخضر وبحط في الطرف اليمين 2 وبيكون لونهم واحدة احمر وواحدة اخضر. طرف الشمال هدخل في واحدة وبلف الشغل كده، وباجي في الطرف اللي هو بقى من تحت ده او اليمين بحط 2 اخضر. في الطرف اليمين هحط واحدة اخضر و2 احمر. الطرف الشمال هدخل في واحدة وبيكون لونها احمر وبحط في الطرف الشمال 2 وبيكون لونهم احمر. بيكون معاكي الشكل ده كده، وحطي الالوان على بعض كمان. تمام، يعني النموذجين وانتي بتحطيهم ركزي تحطي الالوان على بعض. الطرف اليمين اهو حطيت خرزة، وبالطرف اليمين برضو هدخل في نفس الخرزة اللي في نفس النموذج، اللي في النموذج التاني سوري. وفي اي طرف حطي خرزة. انا هبدأ ادخل فوق كل طرف خيط في خرزة، هفضل بقى اشتغل كده لحد الخرزة اللي هي على الحرف دي عشان اوريكي بحط الحلقة ازاي. انا هنا هحطها اسود،
وبعدين اجي بالطرف اليمين احط الحلقة وادخل في خرزة اهو، بالطرف اليمين اهو احط الحلقة وبدخل في الخرزة اللي هي الاسود دي. الناحية التانية برضو بدخل في الخرزة الاسود اللي فوق الطرف الخيط، وبحط في اي طرف واحدة وبيكون لونها اسود. كده خلاص بقى بنبدأ التقفيل بتاعنا العادي اللي هو فوق كل طرف خيط بحط خرزة وبحط في اي طرف خرزة. اوريكي بس شكل الحلقة وهي متركبة اهي تمام. يلا نبدأ بقى نمشي فوق كل طرف بدخل في واحدة وفي اي طرف بحط خرزة. خلص وارجع لكم، استنوني. رجعت لكم ونعمل الجرس مع بعض. بجيب اللي هي الزرد وبمسكها بطرف البنز بتاعي، وبصي يعني زي ما احنا بنشرح كده على طول، افتحيها كده، افتحها كده وتحطي الجرس وحطيها في اي حلقة من حلقات السلسلة بتاعت الحلقة، ولما تيجي تقفليها اقفليها العكس. ما ينفعش نفتحها كده، مش هتتفتح معاكي. احنا قلنا وزنه 15، وزنه 15 جرام. بيكون الشكل ده معاكي زي ما انت شايفة. دي كانت ورشتنا النهاردة، اتمنى تكون سهلة واكون قدرت اوصل لكم فكرتها وتقدروا تنفذوها بكل سهولة. اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم فيكون لي علما ينتفع به حين ينقطع عملي من الدنيا. اللهم امين. اسألكم الدعاء والنصر ان شاء الله لقطاع غزة في فلسطين ان شاء الله. اللهم نصرك الذي وعدت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.